في حاجة؟ لا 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 مفيش حاجة. نجيب قهوة. شكرا. طب شوية شاي. يا سيدي شكرا. طب حاجة أصفرة. دراية يلا. وبعدين معاك. فل يا روحي. إحنا عايزين نعمل واجب مع الحكومة. الباشا عايز حضرتك. خير في حاجة؟ مدام بعد حضرتك ما تخلصي شغل عايزينك تشرفي معانا شوية في الإدارة. إدارة إيه؟ مين حضرتك الأول؟ أنا الرائد حسام بيومي، إدارة مباحث الآداب. أيوة، ومباحث الآداب عايزة مني إيه؟ أنا بقول يا مدام خش جوه لحسن بعدين تستهوي. أنا بقول مباحث الآداب عايزة مني إيه؟ مدام البدلة اللي حضرتك لابساها كلها خلاعة. ده بالإضافة بقى إن الرقص اللي حضرتك بترقصيه بيثير الغرائز والشهوات وبيخدش الحياة. يا سلام، ويا ترى بقى جات لكم شكاوي ولا الكلام ده من عندكم انتوا؟ بقول لك إيه؟ إذا كنت بقى حضرتك خلصت شغل يا ريت تغيري هدومك عشان تيجي معانا. وغير هدومي ليه؟ أنا أحب أفضل كده لبس التهمة بتاعتي. في إيه يا مدام؟ أبدا مفيش حاجة. البهوات عندهم نبطشيه الليله فبيسالوا نفسهم. اتفضل يا مدام، وحدك ظابط تركب معانا. لا يا حبيبي، احنا بنركب عربيات الداخليه. اتفضل يا مدام. ناخد منه اذا دخل حاجات دي للمدام. واقعد معانا ولا يا حبه عيني؟ مش واخده على البهدله دي ابدا ولا الواحده. ما تقوم يا اسمك ايه تتحرك كده وتعمل لك ايه؟ ما انت شايفني شايف كده متوتر. طيب طيب شكرا. قلبت الدنيا، صحيت كل كبارات البلد من النوم. كلمت الله اللواء البهلساني زعل قوي قوي، وكلمت مساعد الوزير قال لي بس استنى عليها لما يطلع النهار، وكلمت يا خبر يا مدام. مش قادر استحمل منظرك وانت بالشكل ده ابدا. فين جمهورك يجي يعمل مظاهره تحت الاداره المخروبه دي؟ اللي اهم من ده كله كلمت المحامي. طبعا ده اول واحد كلمته وقال لي هيكون هنا من الساعه 7. مدام العمليه دي مقصوده ومترتبه. ولا يهمك، روح نام لك شويه. اللي انا فيه ده مش جديد عليا يا شفيق. الشق اللي شقيته وانا صغيره يخليني اتحمل اكتر من كده. ده كده كويس قوي، على الاقل في كرسي واخده راحتي عليه. ده انا ياما اتبهدل. تفاح، في ليالي كتير قوي نمت فيها من غير عشاء وكنت اتمنى خياره مش تفاح. مدام. ها عايز تقول ايه يا شفيق؟ لزومها ايه البهدله دي؟ ما بلاش. كبرت في دماغي واللي ابتدى المشوار لازم يكمله. وبعدين دول مش عايزين يعترفوا بيا كبني ادمه زيهم. يا سيدي حتى لو كنت عاصية من الضالين فربنا فاتح باب الهداية، لكن هم مش عايزين، بيخالفوا دين ربنا.